مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية في فيديو جديد بالنسبة للسنة الرابعة في لونيتي 6 لا سومين 1. إذا اليوم إن شاء الله غادي ندخلو لورتوغراف. إذا لوبجيكتيف ديال هذا الدرس بعدا شنو هو العنوان لو تيتر؟ إذا هو سون إي سون، أون إي أون. إذا هما عندهم نفس النطق، ولكن في الكتابة هناك اختلاف في الكتابة. كل وحدة عندها قاعدة خاصة بها. بالنسبة لهاد السون سونتي وهذه فيها تي، وهذه اون سونتي وهذه فيها تي. اذا لوبجيكتيف ديال هذا الدرس هو افواغ لورتوغراف كوريكتومون سون اي سون اون اي اون. اذا هذا هو الهدف من الدرس. الهدف الاساسي اللي بغينا نوصلوا ليه في الاخير واللي نفهموه. اذا غادي نبداو على بركه الله في سكو جو سي. اذا نقراو الجمل اللي عندنا. La maman est sur le sable avec son livre. Il a des lunettes noires. الأم est sur le sable فوق الرمال، فوق الرمال avec son livre مع كتابها. Il a des lunettes noires لديها نظارات سوداء. إذا هنا لاحظنا أول ملاحظة كنشوفوا دائما في هاد السميتو هادو كنشوفوا هادوك اللي مكتوبين اون نوار، يعني اللي مكتوبين بالاسود. عندنا هنا اي وعندنا هنا ا، اذا هادو مكتوبين بالاسود. اذا غندوزو للسؤال الاول. كيلي لا ناتور دي مو اونغا؟ قالك شنو ما هي طبيعه هاد اللي مكتوبين اونغا. الا لاحظتوا هنا عندنا اي اللي ديجا ما عارفش هذه لو فيرب être présent في لو برونون بيرسونيل il ou bien elle. Et ou A, le verbe avoir مصرف au présent في le pronom personnel il ou bien elle. يعني هذا وهذا بجوجهم دي verbe. إذا le verbe être le verbe avoir. إذا هذا هو الجواب. إذا A هو le verbe être, A le verbe avoir. C'est très facile. إذا je réfléchis et je manipule. A. La touriste trouve son bonheur dans la visite des monuments. السائحة تجد سعادتها trouve son bonheur dans la visite يعني في زيارة المآثر التاريخية. إذا السائحة تجد راحتها ولا فرحها ولا سعادتها في زيارة المآثر التاريخية. ب. مارين اللي كنا ذكرناها سابقا هي الفتاة. et son père sont très contents. مارين والوالد ديالها وابوها son يعني son père masculin. اذا معها son. الا عقلتوا لي ديتيرمينون بوسيسيف اللي كنا قرينا. مارين et son père sont très contents يعني جد فرحين ولا سعداء جدا. اذا غادي نبداو بالسؤال رقم 2. اش كيقول السؤال رقم 2؟ الكاميرا. دي لا فراز ا يعني غنقراو لا فراز ا اون رومبلاسون لا توريست. اذا هاد لا توريست هادي باش غنرومبلاسيوها باغ جو. اذا بسيطه. اذا لا توريست هي يعني واحد السائحه، لكن غنهضر دابا عليا انا. جو تروف واش غنقولو سون بونور اجد سعادتها؟ لا، جو تروف انا غنديرو سعادتي انا. mon bonheur dans la visite du monument. أجد سعادتي أنا. هنا الصون كتعود عليها هي اللي هي سعادة ديال هذيك التوريست، ولكن سعادتي أنا يعني غنقولو هنا تبدل الصون ب مون. فكنا درنا هاد الدرس هذا ديال لي ديتيرمينون بوسيسيف بأن مون طون صون كيمكننا أننا نبدلوهم بالنسبة. إذا mon bonheur dans la visite. très bien. que remarques-tu؟ إذا غادي نشوفو الجواب. جو تروف اذا هي لا توريست تروف. اذا هنا جو عوضناها لا توريست عوضناها بجو. تروف بقات هي سون عوضناها بمون. بونور دون لا فيزيت دو مونيمون. دون لا فيزيت دو مونيمون شنو لاحظنا؟ لا توريست عوضناها بجو. مون عوضناها عفوا سون عوضناها بمون. سون عوضناها بمون. هنا كاين خطا. سون عوضناها بمون. اذا هذا هو اللي لاحظنا هنا. اذا غندوزو ل 3. دي لا فراز بي
la phrase B هي Marine et son père sont très contentes ولكن on supprime يعني غنحيدو et son père إذا هذه غنحيدوها وباش غنعوضوها نحيدوها كاع حنا مارين اشنو غيبقى لينا مارين سون تري كونطونت واش مارين هم سعداء لا اذا مارين واحده اذا اش غيولي عندنا مارين سون باش تعوض لو فيرب être présent باش غيتعوض مارين بحال ال باش غتعوض با اذا مارين ا تري كونطون ولكن غيكون عندنا واحد التغيير هنايا هاد اس هادي كتعود على البلوريال علاش مارين وابوها هما جوج يعني هما جمع ولكن الا كانت مارين بوحدها مؤنث شنو غيتبدل هنا غتحيد لينا اس حيت ولا حيت مفرده وغتزيد لنا او دو فيمينا اذا هذا هو الجواب مارين اي تري كونطونت اذا هنايا زدنا او دو فيمينا اذا سون تعوض لنا ب اي le verbe être présent وزادت لينا او سوبريمينا اس دو بلوريال وزدنا او دو فيمينا سي تري فاسيل اللي ما فهمش شي حاجه الله يجازيكم بخير يخلي لنا تعليق باش اننا نشرحوا كل حاجه على حده في فيديو بوحدو حيت هادو راكم مجموعه ديال الدروس يعني ماشي درس ولا جوج ولا ثلاثه اذا هما راكم ديال مجموعه ديال الدروس اللي كيقراها المتعلم في الثاني في الثالث في الرابع اكسيتيرا اذا غنمشيو للرابعا دي لا فراز بي اذا غنمشيو نيت لا فراز بي اون رومبلاسون غنستبدلو مارين اي سون بير اذا هذه كامله غتبدل باغ نو اذا غنحيدو مارين اي سون بير وغنديرو نو اذا فاش غيكون عندنا نو هنا عندنا سون حيت هما بزاف اللي هم دابا غتولي نو نحنو باش غتبدل سون لو فيرب être présent اش غتبدل نو سوم تري كونطون اذا هذه غتبقى هي ولكن هذه غتبدا بنو سوم لو فيرب être présent je suis tu es il est nous sommes vous êtes elles sont اذا هذا هو الجواب nous sommes très contentes اذا sont تبدلت sommes اذا غادي ندوزو للسي الجمله سي Marine et son père ont de la chance D. On admire le mausolée Mohamed V. Marine et son père ont de la chance. Marine والأب ديالها son père أبوها ont de la chance. عندهم الحظ لديهم الحظ عندهم الزهر بحال تنقولوا حنا عندهم الزهر. Marine et son père ont de la chance. عندهم الحظ. On admire le mausolée Mohamed V. هاد اون هادي كتعاود على مجهول بحال كنقولوا ذهبت الى المدرسه لا عفوا اكلت التفاحه مثلا لقينا التفاحه مكوله اش غنقولوا اكلت التفاحه هنا مثلا قلنا الى دميغ لو موزولي محمد 5 il يعني ذهب ولا معجب بموزولي محمد 5 بضريح محمد الخامس ولا هذا غادي نقولوا ليه معجب بضريح محمد 5 معجب هو ما كنعرفوش شكون هو الاعجاب بديك الضريح علاش كيفاش نفهمها لكم بالعربيه ولكن هي بحال كنقولوا يعني بحال كنديروا شي حاجه مبنيه للمجهول اون ادمير اذا غندوزو سانكيامون دي لا فراز سي اذا غنمشيو لا فراز سي اون رومبلاسون غنستبدلو مارين اي سون بير اذا مارين اي سون بير هادي غنبدلوها باش غنبدلوها بنو اذا مارين اي سون بير غنديرو نو هنا عندنا لو فيرب اون في كاينه في لو فيرب افوار اذا هنا ايضا غنبدلو لو فيرب افوار نو nous avons très bien nous avons de la chance اذا nous avons de la chance que remarques-tu ان اون تبدلات ب زافون اذا هذا هو الجواب خامسا nous avons de la chance اذا اون تبدلات زافون هادو بجوجهم لو فيرب افوار او بريزون اذا بخصوص الناس اللي مازال ما حافظينش لو فيرب افوار ولو فيرب اتر بريزون ضروري ومهم ومؤكد انهم يحفظوا لو فيرب اتر لو فيرب افوار او بريزون
تلاحظوا باننا كنحتاجوهم بزاف ديال الاشياء. ها حنا كنحتاجوهم هنا، كنحتاجوهم في لا كونجيكيزون، كنحتاجوهم في بزاف ديال الامور. لهذا لابد تحفظوا لو فيرب اتر افوار. اذا غنمروا مازال ما كملناش. بي باغ جو، اذا عاوتاني مارين اي سون بير غنعوضوها بجو، هذه كامله غنعوضوها بجو. اذا جو وهذه اون غتبدل في لو فيرب افوار، غتبدل في جو بروميير بيرسون دو سينغولير. اذا اش غتولي؟ اذا ها هو الجواب، اضطريت انني نكتبو لكم. اذا جو اي، ولكن اذا التقى ساكنان نحذف ما سبق، كنحيدو هذه وكنديرو ابوستروف. ها هي جي، جي دو لا شانس، عندي انا الزهر، انا عندي الزهر، عندي الحظ. اذا شنو غتعوض؟ اذا اون غتعوض باي. اذا هما اون تعوضات افون، اون تعوضات باي، هو لو فيرب افوار او بريزون، غير كنشونجيوه كنبدلوه. سي تري فاسيل. الان غنمشيو 6 دي لا فراز دي. اذا غنمشيو لا فراز دي، ولكن اون رومبلاسون اون، هاد اون هادي غنبدلوها بايل. راه هادي دائما كتعوض لنا ال وكتعوض لنا ايل، يعني عندها نفس المقام. يعني هنا كيكون حتى هي كتعطينا هنايا، الا لاحظتوا في جو كتكون او، في تي كتكون او اس، وفي ايل كتكون او. اذا غنعوضوا فقط هادي ايل ادمير لو موزولي محمد 5. اذا شنو غتكون كتعوض؟ هي بحال كتكون كتجيب بلاصه ايل ولا ال. الى ها هي il admire le mausolée محمد 5. اذا اون تعوضات بايل، ما تبدل حتى حاجه، تبدلت غير هاد اون ولات لنا ايل. اذا هذا فيما يخص التمرين رقم 6. اذا انا مور التمرين رقم 7. اذا التمرين رقم 7 لاحظتوا عندنا هنا كومبليت لا ريغل افيك لي ديزيكزامبل. اذا عندنا هنا واحد الجدول، ديري لينا هنا الصون والصون، الفرق بيناتهم هاد هادي، وعندهم فرق اخرى راه وريناهم لكم. و اون الفرق بيناتهم هما كيتنطقوا بنفس النطق، ولكن اختلاف واضح بيناتهم، انهم كل وحده عندها مكان خاص بها الاستعمال. بالنسبه لا ناتور عندنا لي ديتيرمينون بوسيسيف. بالنسبه لهاد الصون هي محدد الملكيه ومذكر، يعني هذيك الملكيه اللي غنحدوها خاصها تكون مذكر. هنا بالنسبه للفيرب اتر جو سوي تي، هذا لو فيرب اتر بريزون في لا troisième بيرسون دو بلوريال اللي هو الصون. هيا ils sont. وهذا اون سي ان برونون، بحال اللي كيعوض il، ممكن انه يكون بحال ال وبحال ال. نكتبها لكم جدا لكم هنا. هنا عندنا اون هو لو فيرب avoir au troisième personne du pluriel. يعني فاش كنجيو كنقولوا جي tu as il a nous avons vous avez elles ont ولا ils ont، يعني بحال ماشي بحال في المعنى. هذه هن وهذه هم، ولكن هذه كتطبق في نفس في ال وفي ايل. اذا دابا هنا غنعطيو دي زيكزامبل في كل وحده على حده. اذا غنبداو بالاكزامبل الاول هنا بالصون. اذا غنديرو il écrit avec son stylo. il écrit avec son stylo. c'est très facile. اذا انا غادي نحدد لكم الصون هنايا. اذا ها هي الصون، il écrit son stylo. اذا غنمشيو الصون افيك تي اللي قلنا فيرب دو troisième groupe دو pluriel في لو فيرب اتر. اذا غادي نديرو لي دو، نحاول نصغر خطي باش يبان لكم. لي دو سون، يعني بجوج سون ديكسيلون élèves، يعني تلميذ نجباء ولا مجتهدين ولا ديكسيلون زلاف. باش تبان لكم اس، هنايا راه عندنا واحد اس دي زلاف لانهم بلوريال. عندنا هنايا اون. اذا اون هنايا غادي نديرو اون بو لو مانيبيولي facilement. اذا هذه الجمله الثالثه. هنا بالنسبه لون لي لو فيرب avoir en troisième personne de pluriel غنديرو ils ont tous une souris. اذا غادي نحاول انني هنايا ندير لكم
باش نبين لكم هنايا هاد اون هنا زون. إذن هذا فيما يخص السؤال رقم 7. ندوزو جو فيريفي ميزاكي. إذن هنا قالك في السؤال هو كومبليت لو تكست افيك، اننا نكملوا هاد التكست، عندنا الفراغات وغنكملوهم سوا بالصون ولا سون ولا اون ولا اون. اذا سي تري فاسيل، نحاول نبينها مزيان. اذا اليكول في المدرسه شنو اليكول؟ واش غنديروا سون ولا زون ولا اون ولا اون افيشي؟ يعني هنا اش غنديروا اون يعني هذه اون افيشي. نحاول نكتبهم لكم بستيلو اخضر باش يبانوا. اون افيشي l'annonce d'une exercice. إذن on affiche l'annonce d'une exercice. la visite d'Ain Serdoun، الزيارة ديال العين أي سردون. منير إي أمي نايل. إذن اش غتكون هنا سون أمي وهو صديقه نايل. اش غنكتبو هنايا envie de participer à cette série. envie de participer، عندهم رغبة في المشاركة في هاد الخرجة هادي ولا في هاد اش غنكتبو هنايا إذا غتكون هنا اون افيك تي، عندهم رغبة في المشاركة في هاد الخرجة. منير اون بارل سي بارون، منير تكلم مع أبويه. ال اش غنديرو هنايا elles sont غتكون عندهم ils sont d'accord، موافقون، هم موافقون. نايل دوموند لا بيرميسيون، نايل طلب البيرميسيون يعني الموافقة إذا هنا اش غتكون سون بير طلب الموافقة من أبوه. سولويسي هذا الأخير أكسبت يعني قبل. التليفون على ما كيهضر هنايا على نايل التليفون يعني تكلم سا مامون، تكلم على الأم ديالو. كي لوي ريبون وي، اللي جاوباتو بنعم، اللي قالت ليه ممكن انك تمشي للخرجه. ا كونديسيون يعني بشرط كيل فيني تو، قالت ليه تتكمل تو اشنو هنا ترافاي افون لو ديبار. تو يعني قالت ليه تكمل جميع التمارين ديالك قبل الانطلاقه ديال الخرجه. اذا شنو غيكون هنا عندنا هاتف أمه التي أجابته ووافقت، لكن بشرط أن يكمل تمارينه قبل الانطلاقة. إذا هنا غتكون عندنا son travail، يكمل عمله هو يعني العمل ديالو son travail. إذا مشاهدي الكرام هذا فيما يخص صفحة 172. نتمنى أنها تكون عمت الإفادة. شكرا على حسن تتبعكم وإلى اللقاء في فيديو جديد.